هذا هو ليكزارسيس رقم 24 في هذه السلسله ديال التمارين ديال الالغوريثميك. في هذا ليكزارسيس غادي نحاولوا نقادو واحد الالغوريثم كيحسب وكيافيشي لا سوم ديال لا سيري سويفونت اللي هي اس كتساوي 1 زائد 10 زائد 100 حتى لزائد 10 اس ان. باش نوضحوا مزيان هاد لا سيري هادي، دونك لا سيري العدد الاول 1 كيرمز ل 10 اس 0، من بعد 10 هي 10 اس 1، 100 هي 10 اس 2 حتى كنوصلوا 10 اس ان. الوغ اللي كنشوفوا هنا ان العدد اللي كيتعاود في لي زيليمون د لا سيري هو 10، والحاجه اللي كتغير في لي زيليمون هو لا بويسونس او القوه ديال داك العدد اللي في الاول كتبدا من صفر الى فالور فينال ديالها هي ان. الوغ باش نحددوا شكون هما لي دوني شكون هما لي ريزولطا، بالنسبه لي دوني غتكون عندنا اون سول اللي هو لو نومبر ان اللي غادي يدخل لوتيليزاتور. بالنسبه لي ريزولطا غتكون عندنا ان سول ريزولطا اللي هي لا سوم ديال هاد لي زيليمون اللي غادي نرمزوا لها اس. الوغ كما شرحت هنا بالنسبه لي دوني غادي يكون عندنا ان، وبالنسبه لا سورتي غتكون عندنا اس. الى لوتيليزاتور دخل 4، l'algorithme doit calculer les éléments من 10 أس 0 حتى ل 10 أس 4، ويصير خصو يافيشينا لو ريزولطا في ليكرون ملي مثلا في هاد الحاله هي لو نومبر 11111. قبل ما ندوزو للالغوريثم غادي نحاول نعطي دي زانديس على لا ميثود اللي غادي نخدم بها، اللي هي نفس لا ميثود اللي خدمنا بها لي فيديو اللي دازو. اولا قبل ما نحسب لا سوم ديال لي زيليمون د لا سيري اشنو خصني ندير؟ خصني انيسياليزي لا فاريابل اس باش نبقى نستعمل هاد لا فالور ديالو ابري في لي زيليمون د لا سيري. من بعد كنبدا بالليليمون الاول د لا سيري اللي هو دائما لا فالور القديمه ديال اس كتزيدها لليليمون الاول اللي هو في هاد الحاله 10 اس 0، لان دائما كما قلنا لا فالور انيسيال كتبدا من صفر حتى الان. الوغ لا فالور الاولى كما قلنا هي 10 اس 0، دونك اللي هي 0 زائد 1 اللي هي 1. من بعد اس التالي غادي نحسبو بالطريقه التاليه، دونك كندير اس دائما القديم زائد 10 اس 1، دونك كان عندنا صفر ندوزو لواحد، ومن بعد كنلقاو في الاخر 11. نفس الشيء بالنسبه للاس اللي كيجي مورا هذا، دونك عندنا 10 اس 2 اللي هي 111. من بعد اس الاخر اس التالي كنديرو اس زائد 10 اس 3، دونك اللي كتعطينا 1111. اخيرا اس زائد 10 اس 4 اللي كتعطينا 11111. الوغ كيفاش غنديروا لهاد لي شوز في الالغوريثم اللي غادي نشوفوها ابري لا سوليسيون ديالو؟ دونك غادي نبداو باول حاجه اس ايكال 0. هاد لا فالور هادي غادي نديرها كوم افيكتاسيون، غادي دار قبل ما نبدا لا بوك اللي غادي نحسب به. من بعد لا بوك اللي غادي نحسب به كنعرف لو نومبر دي زيتيراسيون، بالتالي كنعرف لو نومبر دو ريبيتيسيون او لا لو نومبر ديتيراسيون، وبالتالي غادي نخدم بلا بوكل بور. لا فالور انيسيال ديال لانديس اللي غادي نخدم به في لا بوكل بور هو 0، ولا فالور فينال مثلا في هذه الحاله هنا هي 4، بصفه عامه هي ان. وغادي تكون عندي ليتيراسيون الاولى غندير فيها هاد لا لين، ليتيراسيون 2، ليتيراسيون 3، 4 و 5. دابا غادي نحاولوا نقادوا الالغوريثم اللي غادي نعتمدوا فيه على هاد نفس الطريقه اللي شرحت دابا باش نلقاو لا سوليسيون ديال البروبليم اللي عندنا. دائما اول حاجه كنبدا بها هي الاسم ديال الالغوريثم، في هذه الحاله غنسميه سوم سيري. بالنسبه لي فاريابل غادي يكون عندنا 3 ديال لي فاريابل، غادي نشرح لكم من بعد علاش 3 ديال لي فاريابل. اول فاريابل غادي يكون عندنا هو ان اللي خص يدخل لوتيليزاتور، يعني لو نومبر دي زيليمون اللي عندنا في لا سيري. من بعد غادي يكون عندنا اي اللي غادي نحتاجو ليه من بعد في لا بوكل بور اللي هو لانديس ديال لي زيتيراسيون. هاد لي دو غادي يكونوا دو تيب اونتيي، دونك عندنا اس غنديرو في هاد الحاله ريال، وممكن اوسي ديرو اونتي لا ميم شوز. ensuite l'étape suivante غنديرو داك لي انستركسيون اللي بقاو لينا اونتر ديبي فان. اول حاجه غنطلبوا من لوتيليزاتور انه يدخل لنا لا فالور دو ان، يعني شحال من اليمون غادي يحسب في لا سيري اللي غادي نخدموا بها. من بعد فالور دو ان ابري l'étape suivante هو كنريكوبيري لا فالور اون utilisant لير دائما. من بعد غندير لي انستركسيون اللي كيحسبوا ليا لا سوم ديال لي زيليمون ديال ديك لا سيري اللي قلنا ديال لا سيري ديالنا. اول حاجه غادي نديرو هي كما شرحنا قبل، غادي انيسياليزيو لا فالور دو اس، غادي انيسياليزيو بلا فالور 0 حيت 0 ما كيبدل حتى شي حاجه في لا سوم. من بعد ليطاب 2 هي غندير لا بوكل بور لا فالور انيسيال ديال لانديس اللي غادي نخدم به هو لا فالور هي لا فالور 0. غادي نبداو من 10 اس 0 حتى ل 10 اس ان. الوغ غادي نديرو اي reçoit 0 à n، لو با اللي غنتحرك به هو 1، ومن بعد غندير فير. ليطاب سويفونت غنحسب اس كما شرحنا قبل، دونك اس كنعطيو اشاك فوا لا فالور القديمه ديال اس بلس 10 على بويسونس
اي. في هذه الحاله اي كيرمز الاعداد من صفر حتى الان. وباش نديرو لا بويسونس في الالغوريثم كنديرو دائما الرمز ديال شابو. هاد لا فاصون غادي نكون قاديت لا بوكل اللي كيحسب لينا لا سوم ديال تو لي زيليمون ديال ديك لا سيري ديالنا ابتداء من 10 اس صفر اللي غادي يكون عندنا هو اي كيرمزو اي حتى ل 10 اس ان. كتبقى لينا اخر مرحله في الالغوريثم هو الافيشيو لو ريزولتا. دونك باش نافيشيو دائما كنديرو لا فونكسيون écrire وكنكتبو مباشره كو لا سوم اس. بهاد لا ميثود غادي نكون قاديت ليكزارسيس اللي كيحسب لينا لا سوم ديال لي زيليمون ديال هاد لا سيري اللي شفنا. اول حاجه كنطلبوا من لوتيليزاتور يدخل لي العدد ديال لي زيليمون اللي باغي يحسب لهم لا سوم ديالهم. من بعد كنانيسياليزي لا فالور دو اس بصفر. من بعد في كل ايتيراسيون في لا بوكل اللي كيبدا من صفر حتى الان غادي نعطي الاس لا فالور القديمه ديال اس زائد 10 اس اي اللي هو لا فالور اكطويال ديال لانديس اي. فاش يسالي لا بوكل يعني فاش يوصل لا فالور الاخيره اللي هي ان غادي نكون حسبت لا سوم ديال تو لي زيليمون ديال لا سيري اللي عندنا. وفي الاخر كتبقى لنا اخر انستركسيون اللي كتخلينا نافيشيو لا سوم ديال هاد لي زيليمون على ليكرون.